السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة زوهو فلوج. اليوم الوجهة ديالنا هي عيون وشلالة زاوية أسكار. هاد المنطقة كتواجد ما بين بلدة طباروت وقرية تقلفت، وتابعة للجامعة الترابية تقلفت، وعلى بعد 16 كيلومتر من مركز تقلفت وحوالي 70 كيلومتر من مدينة بني ملال. يلا وتشوفوا معنا جمال المنطقة. ما يذيقنا وهذا سني وسمونا غاجا واوا
أسكار منطقة خضراء على طول العام، وكيرجع الفضل لمنبع زاوية أسكار اللي كيتوفر على كمية مهمة من المياه الجوفية، وكيتميز المنبع بشدة برودة الماء.